ثلاثة غنايات اخرين، منها غنايه سلام وفتت، اللي هي انا مراهن عليها برشا، غنايه حلوة ياسر، وان شاء الله باش يكون هذا extrait déjà. سلمت على الغالي سلام وفتت وطولت يدي يدها فتت، سلمت على الغالي سلمت على الغالي سلام وفتت سلمت على الغالي. نجموا نقولوا باش تكتسح السوق الليبية. ان شاء الله، وهما راهو زاد معناتها محتاجين الاغاني، معناتها قداش فرحانين وقداش يستناو في اغاني جديدة وفي اغاني تخرجهم زاد من الجو نتاع الحروبات والدم، معناتها هما زاد عايشين في مآسي كبيره، معناتها مش احنا نسميو الحمد لله لاباس، انا ما عندناش كمية الدماء اللي عندهم هما. فانا الحقيقة فرحانة انه باش يكون عندي جلسه الغنايه دي، باش يكون معايا في مداخلات الفنان الليبي كبير اسمه فوزي المزداوي اللي نحب نحييه، ونحب نحيي المنتج الاعمال هذه الكل اللي هي سلام وفتت وكذابين ولين نموت اللي بيننا ما يموت، اغنية حلوة برشا زاد فيها كلام مزيان ياسر. اللي انتج هذا الكل هو شاب الحقيقة معناتها وعنده هكا حيوية كبيره، خويا طارق الخباشه. ان شاء الله نتمنى له انه نتواصلوا في التعامل مع بعضنا، ومعنا في نفس الجلسة معناتها عاملين كيما كوكتيل معناتها من اغاني انا، فوزي المزداوي وزميلتي وصديقتي فايزه المحرسي. ان شاء الله تنال اعجاب الجمهور طبعا. ان شاء الله ربي تكون بالنجاح.